السلام عليكم بنات، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، ان شاء الله يا ربي يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو يا ربي. بالنسبة اليوم نقدم لكم واحد الوصفة ديال البطبوط رائعة بزاف بزاف. بالنسبة للعجينه دابا نحط لكم الرابط ديالو. بالنسبة للحشوه انا بغيت نبارطاجي معكم هاد الحشوه. كيف شفتوا درت فيها مرتديله محكوكه ودرت فيها فرماج محكوك ودرت فيها ال purée ديال البطاطا، اي purée ديال البطاطا. شحال من وحده تجي عجيبة القضية، ولكن صدقوني كتجي غزاله. هاد ال purée ديال البطاطا درت فيها سلقت البطاطا، هنا جوج حبات ديال البطاطا كبارين سلقتهم، درت معاهم شوية الزبدة، درت معاهم شوية ديال الفرماج وطحنتهم مزيان. و هنايا شكلنا هاد ال purée هادي. تنسرحوا بطبوطه كيف شفتوا عادي، كنديروا فيها ال purée ديال البطاطا هي الاولى، شوية مرتديله وشوية ديال الفرماج. هنا هادشي اختياري، ولكن صدقوني الحشوه كتجي رائعة. وكذلك ممكن تنسموها بشوية ديال الزعتر ولا زعتره ولا اي نسمه كتبغيو، صدقوني تيجي غزال بزاف بزاف. هذيك البطاطا كتعلق مع داك الفرماج كتجي رائعة بزاف بزاف، وبالاخص الوليدات تيحماقوا عليها. المهم البنات هذه الوصفة ديال اليوم، تنتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديدة، وبسلامه عليكم وسخيتش بكم ومبروك عواشركم.